بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بيده مواريد الحياة، ناصر العدل ومحقق الناصر. الحمد لله الذي أهلك فرعون ونمرود وكل الظلمة، والصلاة على نبي الرحمة طاهر الكفرة وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. يا مر عام بعد عام ويوما بعد يوم، ونحن نؤذن شهيد وندفن آخر، وما اقتراب الذكرى الثالثة لعم ثورتنا المجيدة، أقف اليوم هنا أجدد العهد لابني وفي الذة تبني في ذكرى السنوية الثانية على رحيله إلى بارئه، أعاهده على أن أمضي مع الراسخون في هذه الثورة، المحافظون على عزتها، المواصلون في درب النضال.